السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ نشارك معكم ان شاء الله اليوم واحد الوصفه ديال البرد. عندي هنا كما كتشوفوا الشريحه الكحله، نديرها في الماء باش نغسلها مزيان. كتعرفوا كتطلق الوقيته تاع البرد كيكون الانسان مريض اللي عنده الحساسيه ولا في بحال هكا الكحبه خايبه. المهم دابا الشريحه الكحله راني كنت واخدها كديرها في الفريغو. دابا درتها هنايا نغسلها مزيان، نغسلها من التراب، يكون فيها بحال هكا التراب ولا شي حاجه. صافي دابا غادا نديرها تسقطر في واحد الشبيكه هنايا، كتسقطر مزيان من الماء. على ما صايبت هاد الفليو غادا نحاول نسخنو شويه في المقله ونحيد منه هاد العويدات وغنطحنو في المولينكس حتى يولي بودر. ونتلاقى معكم نوريكم الطريقه اللي كنصايب بها انا هاد الشريحه، ندير فيها زيت العود وكنخبيها حتى كنعود نعطيها الدراري ياكلوها. كتليق الكحبات، تليق اللي عنده الحساسيه البرد، زوينه بزاف، فيها بزاف المنافع. المهم نتلاقاو ان شاء الله منين نغسلها ونخليها حتى تسقطر باش نقيها، نحيد منها كان شي وحده فيها سوسه ولا تكون فيها الدوده ولا شي حاجه. المهم تنرجع معكم تشوفوا الطريقه كيفاش كنصايبها. المهم البنات خليتها حتى تسقطرات مزيان. دابا غادي ندوز ندير لها بحال هكا كما كتشوفوا، نقيها بحال هكا، نفتحها بالموس نشوف الا تكون فيها شي حاجه، تكون فيها شي سوسه ولا شي بخوشه ولا شي حاجه. المهم نحاولوا نقسموها بحال هكا على جوج ونقيوها حتى نقيها كامله بحال هكا. بحال دابا هذه لقيتها خايبه، غادا نحيدها. شفتوها كيفاش دايره؟ كتكون غامله، نحاول نحيدها. المهم البنات هنايا راني صايبت كما قلت لكم الشريحه، عمرتها بفليو، نوريكم الطريقه. المهم هنايا راني عمرت هاد الشيء، هانتوما بحال هكا بحال هكا. كتفتحوا ديك الحبه ديال الشريحه وكتحطوا فيها فليو وكتسدوها بحال هكا. هانتوما ديروا بحال هكا، كنفتحوا الشريحه ديالنا كنعمروها بالفليو وكنسدوها بحال هكا، كنحطوها في الكسكاس. نكملوها كامله بهذه الطريقه. اللي بغى يضيف حتى الحبه السوداء او حب رشاد او الثومه، انا ولادي ما غياكلوش ليا الثومه، درت لهم غير فليو حيت فليو ريحته زوينه ومذاقه زوين. المهم بحال هكا صافي حتى نكملها كامله. وغادي ندير الكسكاس في هذا الكسكاس ديال الكوكوت، غادي ندير شويه الماء في الكوكوت وغنحط هذا الكسكاس ونحاول ندير تحت منه شي جبانيه باش ما يطيحش ليا في الماء، اولا كاس يكون ما كيطرطقش، ونسد عليها حتى كطيب واحد ربع ساعه بحال هكاك حتى كطيب مزيان تولي رطبه. صافي وكنطفي عليها نخليها حتى كتبرد ونديرها في شقرعه ديال الزيت تكون معقمه، ونكب عليها زيت العود ونسد عليها واحد 15 يوم وكتبداو تعطيوها لوليداتكم. المهم نتلاقاو من الطيب. صافي هنايا البنات راه ديك الشريحه ديالنا طابت وطفيت عليها وخليتها حتى بردات مزيان. دابا غنضيفها في هاد القريعات اللي عقمت بالماء سخون. هنا عندي شويه ديال الزنجلان حتى هو حمرته في المقله. دابا غادي نديرهم هنا، بسم الله. شفتوا راه طابت مزيان. دابا ندير شويه الزنجلان حتى هو مزيان الدراري الصغار. دابا غنضيف زيت العود
نعاود تاني نضيف الشريحه. اللي بغى يدير الثومه في هذه المرحله يديرها، انا الدراري ما كياكلوش ليا الثومه. ضغطوا عليها بحال هكا باش تشرب داك الزيت. تاخدوا معلقه ديال الزيت وجوج حبات ديال الشريحه، كتجي بنينه اصلا بلا ما تكوني مريضه تعجبك تاكليها. دابا انا غادي نخبيها واحد 15 يوم، ولكن غنخليها في الثلاجه ماشي على برا باش ما تحماضش. زوينه للبرد واللي فيه الحساسيه. ندير واحد شويه ديال الزيت نعمرو عليها نغطيوها صافي. دابا غادي نسدوها مزيان. الا عندكم حتى السلوفان ديروا على هاد القراعي بحال هكا كتجي على هاد الشكل. هذه الطريقه ديالنا البنات ديال الشريحه، غير جربوها لوليداتكم راه زوينه اليوم. ولكن غنحافظ نخبيوه في الثلاجه ماشي نخليوه برا الثلاجه باش ما تحماضش. خليوه 15 يوم عاد نبداو نستعملوه. هذا هو الفيديو ديالنا، متنساونيش من لايكات. شكرا.